تردين الصراحة. ايه ادري. تفضل. يقولون اذا تبقى بالعراق القديم تموت، اريد اطب للعراق الجديد. وهي هيك هيك تطب بسرعة؟ لا شلون اطب؟ شوف حبيبي، العراق الجديد صار يشبه ال game، عندك مجموعة اسلحة لازم تختار واحد حتى تقدر تعيش بيه جوا. وين هذن الاسلحة؟ تعال وياي. وهي هاي الاسلحة، عندك الشهرة، الفلوس، الطيبة، الامان، الشجاعة، السلطة، اللواقه، الايمان. الطيبة؟ زين هاي الطيبة يا جزء. ملاحظة مهمة، العراق الجديد ما يتحمل هاي الكوميديا. انا راح اختار. قبل ما تختار، انت يا مواليد؟ 96. ملاحظة مهمة، اذا متت جوا تذكر عندك 4 محاولات، يعني 4 ارواح. والثمانينات. 3. والسبعينات. 2. والستينات. 1. والخمسينات. الله يرحمهم. 4 محاولات وهاي بيها موت. السلطة، الشجاعة، الشهرة. حختار الفلوس. متأكد؟ اي الفلوس قوية، الفلوس تسوي كل شيء. تفضل. عندي كومة فلوس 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 فلوس، عندي كومة فلوس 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 فلوس، عندي كومة فلوس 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 فلوس، عندي كومة فلوس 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 فلوس. تحبيني؟ اموت عليك. على مود وسامتي تحبيني مو؟ طبعا لا، على مود فلوسك، لان فلوسك ما تخلص. تبين الصراحة. هو العدالة ليش اختارت الفلوس؟ هم زين راح اعيش مرتاح بالعراق الجديد. عندي كومة فلوس. شرفك لا تعوفيني، راجع لك. لك هاي شنو؟ انا متت متت متت، روحي طلعت قدام عيني، انا ما ميت قبل. غير انت اختاريت الفلوس؟ صدق لو قالوا الفلوس وسخ دنيا. شو تفيد الفلوس اذا امان ماكو؟ صح، لازم اختار الامان. ملاحظة مهمة، بقى عندك 3 محاولات، يعني 3 ارواح. اي راح اختار الامان. ما لي علاقة. اي اختار الامان، على الاقل احافظ بيها على روحي. تفضل. رجعت لك، رجعت لك حبيبي حبيبي، بعد ما اموت انا امنت على روحي. ليش انت شو اختاريت؟ اختاريت الامان. يعني ما عندك فلوس؟ لا، بس بعد ما اموت. خلي الامان يفيدك. يا بدي ولي هسه تجي 1000 وحده غيرك وتجي غيرها، اهم شيء انا عايش ومأمن على روحي. يلا اضرب. لا ايش بيك تضرب؟ لك تضرب مياتني قدامك. لك ليش ما جاي اقدر اقتلك؟ انت شو اختاريت؟ اختاريت الامان. خلي الامان يفيدك. طبعا يفيدني. يجون غيرهم، اهم شيء انا عايش. اجي يا ولد. ولد بشرفك ما ماكل كل شيء من الصبح، ميت من الجوع وراسي بدا يوجعني، على الاقل جقاره. عندك فلوس؟ لا والله ما عندي. انت ايش مختار؟ انا مختار الامان. الامان يفيدك. اجي يا ولد. يا ولد يا ولد. يا معود. زين عاد شغلني وياك، ما عندي فلوس. لك بابا شو شغلك وياي؟ باكيت اوسكار، هو انا عامل بجنبر. اجي يا ولد. حتى لو تشغلني ايسي. اجي يا ولد. يعني انا راح يبقى ما عندي فلوس؟ جوعان جوعان، فد لفه بشرفك، فد لفه يا ولد. انا على ابو الامان اللي موتني من الجوع. جوعان يا ولد يا ولد. اقول لك انت شنو ناصب علي؟ انا شو علي؟ انت اختاريت. شو اختاريت الامان؟ متت من الجوع. هاي الخيارات قدامك، شوف شنو اللي يناسبك. هي معروفة، النجاة في الصدق. راح اختار الطيبة. متأكد؟ اي متأكد، الطيب ما حد يندق بيه. ملاحظة مهمة، اذا متت تبقى عندك محاولتين، يعني روحين. لا، هي معروفه، الطيبه. تفضل. انت تعرف انا ايش قد احبك؟ يعني طيبة قلبك هي اللي خلتني احبك هواية. هاي ليش ايش لابسه؟ مو الطيبون للطيبات. هو انا ليش اختاريت الطيبه؟ حتى نبقى عايشين مرتاحين. لا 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 لا. لك انت ايش مختار؟ مختار الطيبه. والله جريمه اخسر عليك طلقه. روح روح. هاي شنو اللي وياك؟ روح جيبها، روح جيبها. عوفه عوفه، ترى ضربك. لك بابا، انت انسان طيب، ما تقدر تضرب احد. بس عندي ايدينات. عوفه عوفه عوفه. جيبها جيبها. عوفة، جيبها. عوفة. لا، عوفه. جيبها، عوفة. جيبها. عوفه عوفه. جيبها. عوفوها عوفوها. جيبها. عوفوها. وقف وقف، سل القميص. الا القميص ما انطي، هذا هديه. اجقد حلو بالفانيلة. شو تريد مني؟ تذبق الهدوم حباب والحذاء. ليش اذبهن؟ لك بابا، مو انت مختار الطيبة، والطيب بهذا الوقت ما يعيش. زين، انا طيب، ما اقدر اذي الناس، مو اقدر اذي بس نفسي. طبعا. بقت عندي محاولة واحدة. احكي لك يا سلاح يفيدني بالعراق الجديد. والله ما علي. شنو ما علي؟ احكي يا سلاح يفيدني. مو ما اقدر اقول لك، اذا اقول لك راح يقتلوني. مو انا هم قلت لك اذا ما تقول لي. يعني ادري العراق الجديد شرا لغير اللواقه. يعني العراق الجديد ما يعيش بيه بس اللوقي؟ متأكد؟ اللي اقول لك انا مجربها وعايش الحمد لله، قدامك اكبر لوقي. خلاص، راح اختار اللواقة. ملاحظه اخيره. شيب لك، شنو هالجمال هذا؟ يا اسد، ليش ما تجاوب؟ فدوى الله، شنو ايش خاله فلتر؟ فلتر هذا؟ شو انت صاير حكيك حلو. لك هو انا الحلو لو انت حلو؟ زين، قل لي يا حلو، شو اختاريت؟ اللواقة يا قلب. زين، العصر نتلاقى بالكافيه. هاي يا ابراهيم، انا لوقي، انا لوقي، انا لوقي، انا لوقي. لحظة لحظة لحظة، دنزل واشنطن جاب العراق. لا بشرفك، والله المنطقه كلها تقول هيك. عم، انت ليش دا تنزل للشارع؟ روح ضم روحك للسينما. Impossible. مستحيل. اقول لك انت ايش مختار؟ مختار اللواقة. روح، هذا وقتك تعيش. انا لوقي، انا لوقي، انا لوقي. هذا باكيت. انا لوقي. باكيتين، ثلاثة. دقيقة، وقف وقف، خل اعطيك فلوس. لك لا، واصل على حسابي. ليش؟ لك مو انت اختاريت اللواقة؟ وين؟ يعني انت راح تطششني، انت راح تعيني، انت راح تطققني. أنا لوقي. يعني انت مفتاحي يم انا الكل. لوقي، انا لوقي، انا لوقي.